لاباس بخير، بارك عواشركم. اليوم غادي ندير معكم واحد جوج حليوات. دابا غادي ندير معكم واحد الحلوة ديال الكاوكاو، معلكه ديال الكاوكاو بلا سكر بلا او ديال البنات بلا دقيق. المقادير: عندي 125 غرام ديال السنيده، عندي 125 غرام ديال كاوكاو ما مقليش ما والو، عندي قبيصه د الملحه، معلقه، نص معلقه ديال la vanille، عندي هاد الغبره، وعندي جوج معالق كبار ديال confiture داك اللي ماشي القاصح، وعندي بيضة وحده وربع كاس ديال الزيت. هانتوما معايا البنات، غادي نطحنوا كاوكاو ونوريكم المقادير كاملين. رغم ما طحنا كاوكاو البنات، شفتوا كي رديناه؟ هانتوما شوفوا، يكون شوية باقي غليظ شوية هكذا. غندير دابا البنات ديك 125 غرام ديال السنيده ديالي، غادي ندير على هاد البيضه، هاد ربع كاس ديال الزيت، هنا كاين شوية الخميره و vanille، جوج معالق ديال ال confiture. البنات راه قبيلة بغيت نقول لكم الملحة وال vanille، وانا نقول لكم الخميره وال vanille، راه الملحة و vanille البنات. وغادي نخدموا دابا مزيان هكذا، هانتوما معايا. هانتوما دابا البنات ها هو داك الخليط ديالي، شفتوا؟ غندير معكم هاد ربعه ديال الكاوكاو. شوفوا البنات غادي تعلك هاد الغريبة بكاوكاو راه بلا دقيقة البنات. وهادي منين نوريكم دابا، هادي تخليوها واحد 4 ديال السوايع ولا حتى 5 ديال السوايع. دابا هادي ما غاديش نديرها معكم دابا البنات على 5 ديال السوايع. كاين اللي بغى يديرها في الليل ويخليها حتى الصباح، يديرها في الليل البنات ويبيتها حتى الصباح ويجبدها. دابا هادي ما نديرهاش دابا على 5 السوايع، الا ما بغيتيش تخليوها حتى الصباح ديروها على 5 السوايع البنات، خليوها في الثلاجة على 5 ديال السوايع، حطوها في الثلاجة. منين هادي تخرجوها من الثلاجة البنات، عندكم الربع ديال الخميره، الربع ديال الخميره ماشي نص باكية، الربع ديالها. دابا الا هي فيها 4 8 غرام، هادي ديروا 2 ديال الغرام. وهانتوما معايا تنعاود نكملها معكم البنات. ها هي المعلكه ديالنا البنات، خرجنا دابا من الثلاجة اللي خليناها 5 ديال السوايع. غندير قلت لكم غير الا درتو نص كيلو ديال الكاوكاو تديروا ليه نص باكية 4 غرام، الباكيه فيها 8 غرام، انا غادي ندير غير 2 غرام، غير شوية ديال هكذا البنات، ومازال كثيرة. وخدموها مازال عاوتاني. باش تدخل ليها هاد الخميره، وجربوها البنات وجاوبوني عليها كي جاتكم، وكتبوا لي في التعاليق كي جاتكم البنات ودوك الحلوة اللي درت لي حتى البارح. وتنتمنى منكم ديروا لي j'aime وتبارطاجيو مع صحاباتكم. رمضان مع الحجر الصحي البنات، ايوا الحمد لله، الله يرفع هاد البلاء من عنده. وهانتوما دابا ديروهم غير كويرات صغيورين، ديروهم صغار، لانه غادي ديروهم في الفران وغادي تحلوا، غادي يكبروا مازال البنات. هانتوما يا مرمدوهم في السكر glacé، شفتوا؟ وغادي تعجبكم، راه تتجي معلكه غزاله، ما تمعصوهمش بزاف، غير شوية غادي تعجبكم، غتجي زوينة. ديروا غير غادي نبدا معكم الحلوة الثانية البنات ديال ريشبوند. عندي 3 ديال البيضات، ها هما يا البيض راه مغسول ومنقي. راني دابا 3 ديال البيضات، غندير دابا كاس ديال السنيده، ما قلت لكمش المقادير، انما هما قدامي. غادي نبدا ندير في المقادير هنايا ونقول لكم. هانتوما معايا 3 ديال البيضات وكاس ديال السنيده ما عامرش، لانه هو ديال العنبه ما عامرش، انا عندي غير هذا ما كبيرش، هو اللي عندي في الدار، ما عنديش ديال العنبه هذاك باش تنخدم. دابا غادي ندير كاس ديال الزيت، هذا هو المقياس اللي عندي انايا. غادي ندير واحد شوية ديال الحامض، قشور الحامض، الملحة البنات، ودرت واحد les restes de citron. هانتوما معايا غنخدم هادشي مزيان. غادي نزيد الدقيق، الدقيق على حسب الخليط البنات. يلا بسم الله. غير بشوية البنات. وغادي ندير عندي معلقه ونص ديال الخميره الكيماوية. هانتوما معايا سمعتوا، هانتوما معايا تنجمع هذا الخليط وغادي تشوفوه كي داير. هذا هو الشكل ديال الحلوة ديالنا البنات، شفتوها هانتوما يا. وهنا راه دايرة 3 ديال المعالق ديال الزهر، وهنا دايرة 200 غرام ديال الكوك، وهذا هو ال confiture باش غادي نجمع، فاش غادي نمرمدوها، فاش نديرو ليها، نديروها في confiture، عاد نديروها في الكوك. دابا غادي ندير الطاوه ديالي هاد الشكل صغير صغيوري الكويرات، غنديرهم غير على هاد الشكيله البنات، ها صغيورين معاك ديك الطاوه فولدي. غير صغيورين لانه راه هادي كبروا، حتى منين هادي تزديوهم راه هادي كبروا لكم، راهم غير صغار. هانتوما ديروهم غير قد لي بيات، هنا عرفتوا هادي كبروا دابا. حتى تشوفوا الشكل كيف نطيبها ونخرجها من الفران ونوريكم الشكل النهائي ديالها. راه كلشي تيعرف هاد الحلوة ديال ريشبوند، راه كانوا بكري اش تيقولوا ليها، كانوا تيقولوا لها الكره ارضية. ما خرجت الحلوة ديالنا شفتوها البنات، ها هي شفتيها كي دايرة غزاله، زوينة تبارك الله ما شاء الله، هي غزاله، هي راه جات غزاله. ها هو الشكل البنات شفتوه كيخرج. دابا غادي ندير هنا الماء زهر، دوك 3 د المعالق اللي درنا غندير معاهم هاد العسل راه جاري، هاد ال confiture سمحوا لي. دابا راني درت داك ال confiture والعسل، انا غادي نديرهم يصهدوا واحد شوية فوق البوطو. هانتوما معايا داك ال confiture اللي درناه معاه الزهر، ها انتم راه زدتو شوية ديال الليمون ما قلتهاش لكم، ها هما دابا ماشي تطلق ليا. ها انتم البنات بعد ما تتخليوه يرطب شوية في العسل، غادي ناخذهم دابا ونديرهم. نوريكم الشكل النهائي ديالهم. هذا هو الشكل النهائي البنات ديال المعلكه ديالي، راه جات غزاله تبارك الله. شفتوها البنات، راه فنه غزاله معلكه مزيان. ها نتوما يا شفتوا. وها ريشبوند ديالي درت فيها انا جوج شكيلات، انا اللي درت الشكيله من العقل ديالي. ها نتوما يا، وهذه هي ريشبوند ديالي، راه جات غزاله البنات. وبارك عواشيركم، وديروا لي j'aime وشاركوا معايا البنات، وديروا لي التعاليق، راه تيعجبوني التعاليق، باش الا جاكم شي حاجة وبغيتوا شي حاجة البنات كتبوها لي في التعاليق ونديرها لكم. وشكرا بزاف وبارك عواشيركم.